سلام tout le monde، j'espère تكونوا كلكم مزيانات ومزيانين ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديده. هاد النهار غادي نهضر لكم على ma routine visage actuelle. هادي شحال ما درتها لكم وطلبتوها مني بزاف، منها نوريكم les produits اللي كنستعمل دابا، ومنها نعطيكم رايي على بزاف ديال les produits اللي déjà سولتوني عليهم، على الراي ديالي فيهم، من la marque Farmasi، Yves Rocher et Avon. Donc نبداو بلا ما نعطل عليكم. Alors نبداو ب la routine matinale. Le matin عندي deux options: soit الا بان لي وجهي صبح مثلا مزيت ولا شي حاجه، كنغسل بهاد le gel nettoyant ديال Yves Rocher Hydra Végétal اللي كنحماق عليه vraiment. هاد راه صافي دابا 2 ans وانا كنشري غير منه، وهاد العام خرجوا هاد le grand flacon وداروا فيا خير كبير الصراحه، لان نفس الثمن باش كنت كنشري داك الصغير وليت كنشري هاد الكبير هذا ملي كيكونوا promotion. Vraiment زوين زوين بزاف هاد le gel nettoyant، ريحتو كتعجبني، كيغسل مزيان وما كينشفش البشرة بزاف. Sinon الا كنت درت في الليل بزاف ديال les soins وما بغيتش نزيد ندير un gel nettoyant باش ما تنشفليش البشره، كندير هاد l'eau micellaire. نحيد هادو من هنا باش ما يديرولناش distraction. Donc كنستعمل هادي نيت ديال Yves Rocher. هادي بحال كنغسل بها وجهي بحال كنحيد منها le calcaire. Donc كنديرها في القطن. بغيت نوريكم حتى القطن البنات، هذا هو القطن ال favori ديالي، donc ما بقيتش كنبدلو كاع، ديال كارفور. غنوريكم علاش. نوريكم القطن ونهضر لكم على l'eau micellaire. Donc شوفوا كي كيجي داير. Déjà فيه، ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا، فيه هاد الخطوط هادو، ومن هنا جاي رطب، ومن هنا فيه الخطوط. واللي عجبني فيه انه مخيط من الجوانب، ما عرفتش ما كيبانوش مزيان بعد شويه. Donc مخيط من الجوانب، و ce qui fait ما كيبقاش يتفرتت لك منين كتكوني تستعمليه. Donc c'est top هاد le coton هذا. Donc نرجع لكم هاد l'eau micellaire هادي كنت كنستعملها في الصباح، vraiment عجبتني. استعملتها comme démaquillant، ما عجبتنيش، ما كتنقي زعما ماسكارا وداكشي، en plus كتحرق في العينين. ولكن عجبني الاستعمال انني كنديرها في الصباح، حيت فيها واحد الريحة زوينة وكنحسها كتعطيني ديك la fraîcheur وصافي. Mais comme démaquillant non، ما نصحكمش بها. ولكن الا كنتو كتقلبوا على شي eau micellaire اللي تستعملوها في الصباح ولا دا غير pour زعما nettoyer ال visage من داك ال calcaire وداكشي ديال الماء، ننصحكم بهادي. Donc هادشي اللي كندير الصباح. Après كندوز l'hydratation. هاد l'hydratation انا نوريكم راه كنديرها صباح وليل. كندير هذا بحال سيروم هذا ديال Yves Rocher White Botanical. هذا c'est une essence ديال exceptionnelle jeunesse. Donc هذا ال produit هذا داير بحال سيروم، كيكون خفيف بزاف، كديريه لوجهك دغيا كتشربو، وكيقولوا انه كيفتح البشرة. Vraiment بديت كنشوف انا des effets مزيانين على وجهي، حيت كنستعمل موراه حتى هاد la crème هادي ديال Oriflame. هاد la crème هادي ديال Optimale، ما عرفتش ما راهش بغيت دير la mise au point. Donc هادي Optimale، هادي la gamme اللي عندهم في ال marron، حتى هادي كتفتح. Donc la combo ديال هادو جوج vraiment جات معايا مزيان، وكنديرها في الليل وفي النهار جوج بيهم et c'est tout. الا زدت شي حاجة كنزيد la poudre، ولا الا بغيت نتكسف شوية كندير CC crème وهذا. Donc هادشي اللي كنديرو يوميا. بالليل الا كنت درت شي حاجه، زعما درت ماسكارا ولا درت شي CC crème ولا شي حاجه، كنحيدها بهاد l'eau micellaire ديال Garnier اللي غنية عن التعريف، دابا كلشي كيهضر عليها. Vraiment زوينة بزاف، ما كتحرقش في العينين. Bien sûr كنغسل وجهي موراها ب un gel nettoyant، ما كنبغيش نخليها. ونهار كيكون فيا العكز والبرد وهذا، غير كنديماكي بها وكنعس بها هكاك. زعما الصراحة vraiment كتنفع بزاف وننصحكم بها بزاف. Après من كندير l'eau micellaire، دابا كنهضروا في الليل، كنيطوايي وجهي عاوتاني بهاد le gel nettoyant. و الا بغيت ندير مثلا des soins، هاد les soins كنديرهم deux fois par semaine. Donc كندير un gommage، هاد le gommage هذا ديال Yves Rocher اللي vraiment كنت حاقراه وفي التالي عجبني بزاف. هذا سميتو Fruity Scrub، هذا ب l'abricot، ب la poudre d'abricot. Vraiment كيغومي مزيان و vraiment كيخلي la peau مور ما تغسليه très lisse، vraiment بحال المراية، كتسمع ديك في وجهك. Vraiment زوين بزاف، كينقي مزيان. وعجبني comme gommage، فكرني بزاف بهذاك ديال الهيمالايا اللي ما بقيتش كنلقاه. كان واحد ديال الهيمالايا، راه كنت نوريه لكم في الفيديو القدام ديالي، كان حتى هو بالمشماش وزيت بذور القمح ولا شي حاجه. ما بقاوش كيجيبوه، ما فهمتش علاش. كان زوين حتى هذاك ورخيص على هذا ديال Yves Rocher. Donc voilà، وكندير كل مرة ماسك في شكل. دابا راني كندير deux masques هما اللي كناوب بيناتهم. هذا ديال Avon، هذا hydratant، وهذا ديال pharmacie، هذا purifiant. نهضر لكم على هذا ديال Avon. هذا ديال Avon كنديرو في الايامات اللي كنحس بالبشره ديالي ناشفه. هذا مصاوبينو بالقطن و l'aloe vera. Voilà، donc كيعجبني هذا، زوين هذا، ما كينشفش على الوجه. كديريه وتخليه واحد 20 minutes هكا وتغسليه، vraiment كتحسي بوجهك ت hydrata مزيان. ولا نهار اخر كندير un masque purifiant، هذا بحال مثلا ديال pharmacie، هذا بسميتو دايرين white clay، هذا كيقولوا له الطين الابيض، وفيه la poudre ديال البذور ديال العنب. هذا كديريه كينشف على الوجه وكتغسليه. Le seul truc اللي ما عجبنيش فيه انه piquant، vraiment حار. الا كانت عندك la peau sensible ما ننصحكش تجربيه، ولا لا خديتيه جربيه في شي بلاصة من جهة مور ودنيك ولا هذا، وشوفي واش ما يديرلكش شي allergie، حيت فيه شي حاجة vraiment كتحرق بزاف في الوجه. ولكن كيعجبني، après انا كنحس بلي surtout دوك المناطق نتاع النيف وهذا فين كيكونوا عندنا les points noirs كنحسو purifiaو بهاد le masque هذا. Donc voilà، ايامات اللي كيكونوا عندي مثلا الحبوب ولا هذا كنستعمل هاد Pure Système lotion clarifiante ديال Yves Rocher. مازال باقي فيها، راه حتى لهنا، حيت كنديرها مرة مره. Déjà هادي وريتها لكم، كنديرها في un coton، كندوز على البلايص اللي فيهم الحبوب. ماشي زعما شي علاج معجزه، mais شوية كتنقي شي شويه، حيت فيها داك l'alcool. وهذا نستعملها في الايامات اللي كيكونوا عندي فيه les boutons. ومنين كتنشف كندير، donc صافي، هادشي اللي بقى وقيله. هادي l'eau de rose، بقات لي فيها واحد شويه، مرة مرة اللي كنستعملها. وكنرجع في الليل ندير نفس l'hydratation اللي درتها في النهار، بلا ما كنبقى نصدع راسي crème de jour و crème de nuit. كنولي ندير هاد le sérum هذا White Botanical، et كندير هاد la crème Optimale ديال Yves Rocher اللي حتى هي مفتحة للبشره. فاش كنقول مفتحه، يعني كتوحد اللون ديال البشرة وكتعطي شوية l'éclat. Donc voilà، هادو هما البنات les produits اللي كنستعمل في ma routine visage actuelle. ما بغيتش نكثر حاجة حاجة من الحاجه. هادي شحال كنت نحط deux gommages، deux 70 ماسك، 30 gel nettoyant. دابا لا، خدموا عقلنا شي شويه، تسالى حاجة عاد ندوزو لحاجة اخرى. Donc voilà، الا كانت البنات هاد la vidéo عجبتكم، ما تنساوش ديروا like وت commenter، وإلا كان عندكم شي تساؤل بيناتهم مرحبا بكم. وما تنساوش تقترحوا عليا افكار ديال فيديوهات باش نبقى نديرهم ان شاء الله في la prochaine vidéo. تهلاو فراسكم ونتلاقاو في la vidéo الماجيه ان شاء الله.